السلام عليكم. اكو سؤال ولو يبين غريب شوية، بس إذا نسولف بيه ينطينا تصورات مفيدة عن زمن الإمام المهدي. هاي الموديلات والستايلات الغربية بالشعر والملابس بزمن دولة الإمام عجل الله فرجه الشريف تبقى موجودة لو يمنعها الإمام، لو شنو بالضبط؟ على ما يوصل سراي بالحلاقة خلونا ندردش شوية. حتى نجاوب هذا السؤال لازم نوضح 3 نقاط. أول نقطة، إحنا ليش مهتمين بحلاقتنا وملابسنا ومظهرنا بشكل عام؟ لأن الإنسان بطبيعته يحب الكمال والجمال، يحب يكون كامل بشخصيته ومظهره وجميل بكل شيء. وهاي فطرة زرعها بينا رب العالمين، لأن هو جميل يحب الجمال. عن الإمام الحسن المجتبى عليه السلام أنه كان إذا قام إلى الصلاة لبس أجود ثيابه، فقيل له: يا ابن رسول الله، لم تلبس أجود ثيابك؟ فقال: إن الله جميل يحب الجمال، فأتجمل لربي وهو يقول: خذوا زينتكم عند كل مسجد. فطرة حب الجمال هي اللي تدفعنا لكل هذا الترتيب والأناقة، وهي اللي تخلينا نحب المظهر الجميل ونضوج على شوارعنا وحال بلدنا، لأن ماكو حدائق وتشجير ومناظر حلوة. النقطة الثانية، هاي الفترة ما لها وقت وتخلص، حب الجمال والكمال ما يتوقف، يعني غير متناهي، وكل ما يطلع شيء أجمل وأكمل تصير ترغب له وتنسى اللي قبله، تنسى اللي كنت قبل مدة تعتبر أفضل رغباتك. من طلعت الموديلات الجديدة للملابس والتسريحات، منو بعد يرغب بموديلات قبل اللي كانت بوقتها مسيطرة على الجو؟ شوف هذا الفيسبوك اللي صاير أكبر محرقة لساعات عمرنا وشبابنا، وإذا واحد ينصحنا للصبح ما نخفف من استعماله، بس يجي يوم تلتهي بشيء ثاني وما تدري الفيس باقي بجهازك لو حذفته. أول سقوط صدام كنا صغار ودخل جهاز النوكيا المدعو طابوقة، كانت الناس توقف صوبين وتاخذ له تحية، كانت أحلى نغمة نسمعها. هسه احنا زين بعدنا محترمين نعمة الله، بأوروبا يسوون مسابقات لرمي الجوال. والطابوقة معلق بالهواء ويقول: ايه يا دنيا. هذا هو الإنسان، الله خلقه هالشكل، ما يتذوق لذة الشيء إلا وينسى لذة غيره. يقولون أكو بنية عفيفة وشريفة، بس جارها يعاكسها ويضايقها كل ما تفوت من يمه. فاليوم وقفت والتفتت له، قالت: شوف يا جاري، إذا تريدني أبادلك نفس الحب عندي شرط، أريدك تنطيني وعد، هذا الجامع القريب على البيت تلتزم بصلاتك بوقتها لمدة 40 يوم. قالها: بس أنا ما أصلي. قالت له: هذا شرطي وبكيفك، صلاة مضبوطة وبوقتها لمدة 40 يوم. أول يوم دخل الجامع يتلفت، هسه يشوفوني جماعتي وينصبون علي، وبالقوة خلص الفرض الأول قربة للبنية. ثاني يوم بدأ يتعلم شلون يصلي، ثالث يوم صار الوضع شوية أحسن، رابع يوم تعود على الجامع، خامس يوم نيته تغيرت، لا هيك نطول، وهكذا إلى 40 يوم. بدأ الولد شوية شوية يكتشف لذة من نوع ثاني ما مجربها قبل، إلى أن كملت المدة وتبين صارت عنده علاقة حب جديدة بينه وبين رب العالمين، بحيث صار يخجل ينظر لأعراض الناس وحبيبه يشوف. وأرجوك لا تعوف ثمرة القصة وتسألني تاليها زوجة ولا لا، حتى المؤلف ما يعرف. النقطة الثالثة، هذا الأفضل اللي فترتنا تبحث عنه راح نلقاه عند الإمام. دولة الإمام المهدي هي الدولة الإلهية، يعني رب العالمين من خلق الحياة جعل قانون للأرض والإنسان، وترك البني آدم يطلعون طاقاتها وخيراتها وأسرارها، بس اللي صار هو تخريب لكل قوانين الحياة. إذا ظهر الإمام يرجعها إلى نفس الخطة الإلهية، وترتفع المستويات بكل شيء، المعرفة تصير أكثر، التطور التقني أكثر، الوضع النفسي غير، الوضع الاجتماعي غير. عن الإمام الباقر عليه السلام: إذا قام قائمنا وضع الله يده على رؤوس العباد فجمع بها عقولهم. وضع الله يده يعني تصير المعرفة هي أعلى قمة بالمجتمع، بالتالي أنت من نفسك تقوم ترتب شكلك وأولوياتك واهتماماتك بصورة صحيحة، خصوصاً لما يكون أمامك قدوة كل هذا النور والجمال، ويطلع إمامك قدامك بالتلفزيون أو أي شيء متطور أكثر ما أعرف، وهو يحمل نور النبي محمد صلى الله عليه وآله،
وجمال النبي محمد تبقى لك نفس تشوف غيره بعد؟ الخلاصة يا أصدقائي، أولاً عندنا حب للجمال والكمال. ثانياً هذا الحب ما يتوقف. ثالثاً الإمام يجي بشيء أجمل وأكمل مما نتصور. وبالأخير ما راح يجبرك تزين صفر، وإنما يخليك تشوف بعض الأمور قيمتها صفر. لما يحرك بداخلك فطرة حب الجمال والكمال ويفتح عينك على أمور أكثر جمال، وتشوف الحياة بألوانها الطبيعية. وبذاك اليوم ما تحتاج واحد يعلمك ايش قد تهتم بمظهرك ووين تخلي اهتمامك.